الشامي يعلن عن أعمال جديدة في سبتمبر والجمهور يتفاعل، يلا نعرف تفاصيل أكثر. كشف الفنان السوري الشاب الشامي عن مشاريعه الجديدة بالفترة الجاية، وهيدا الشي من بعد نجاح أغنية بتهون يلي طرحها قبل أيام عبر قناته على اليوتيوب. الشامي كان أعلن من خلال تدوينة نشرها عبر حسابه على منصة إكس عن طرح مجموعة من أغاني خلال شهر سبتمبر أيلول، فشوق الجمهور للأعمال وقال: بناء على طلب الجمهور بعد تصدر بتهون عالميا رح تنزل عدة أغاني خلال الشهر الجاي أشبه بألبوم كلهم فرفشة وحب. وأضاف الشامي إنه هيدا الشهر رح يشهد زخم فني بالنسبة لإصداراته، فقال بالتدوينة: مع الشامي هذا الشهر ما رح تقدر تغمض عينيك. طبعا بالمقابل جمهوره الكبير تفاعل مع التدوينة بشكل كبير. نذكر إنه أغنيته الأخيرة بتهون قدرت توصل ل 4.5 مليون مشاهدة بيومين بس.